قدامك. اخويا، اش من كاميرا؟ الله يسهل ها عليك. هو ميكرو، والله ما تخاف. اش من كاميرا ولا زعتر؟ الله يرحم الوالدين. والله ما تخاف، ها هو كيهضر معاك، ها هو، الله يرحم لك الميمه. يا خويا، الله يرحم لك الوالدين. ها هو ما كيأذيش. ولا مش طراد. اخويا. خويا، فين غادي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. مولاي رشيد. طلع طلع اخويا، 15 درهم اخويا. 15 درهم اخا انتوما. ديما شوف خطاب جيوبك، فهمتيني اخي ديال اه، دور دور من دور من. طاكسيات وكذا، راه يشوفك يبدا يوقف عليك. خويا، بغينا 36، الله يرحم لك الوالدين، هذا السيد عندنا مريض. اخويا، انا براني، ما كنعرفش لا 36 ولا. اه، على 80. انا فاسي اخويا. فاسي، تحياتي الناس فاس، الله يعمرها دار. انا الصراحه. تقول السيد بلا صح. هادشي من قبيلة ومبرزطنا، مسكين مريض، فهمتي؟ مريض كيضرب دارهم وكيتكرفس على دارهم. يضرب دارهم. اه. كيوقع لي ديما. الله يشافيك، الله يشافيك. آه، الله يشافيك. واخويا، شربت ولا دواء ولا؟ يلا غادي بيت 36، يلا. واه اخويا. حاول تكالمي، حاول تكالمي. حنا راه تقبلنا مع انت، يلا طلعتي غادي يجيك. اخويا، السيد راه سخون. بسم الله شريف اخويا الزوين. لا ما تخاف ما والو. فيجي- فيجي ما تخاف ما والو. الطاكسي. فيجي 36، ورينا خويا، 36. لا ما تخاف ما والو، ما تخاف ما والو خويا، من قبيلة هو داير لينا بحال ما اذاناش اصاحبي، اما قبيلة هو بحال راه غيدق راه غيكالما، راه دابا ما واكلش الدواء. لا حول ولا قوة. ما واكلش الدواء، حتى السبيطار ما عرفناش فين جا. مال اخويا، طبيب انايا. السبيطار يا خويا، هزني لا حفظك الطاكسي. ما يأذيكش، ما كيأذيش. ما كيأذيش. اخويا، انت كتقول كيضرب دارهم وما كيأذيش اخويا. ما كيأذيش، والله ما كيأذي، والله ما تخاف، والله ما تخاف. اش خاش انت من الصباح دابا؟ والله ما يأذيك، والله ما اذانا. اخويا، صافي، ما طلبت منك والو. والله ما اذانا، والله الا من قبيلة والله ما اذانا، والله ما اذانا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم، وصدق هذا السيد ميت ولا؟ وياه. شي الراجل، اخويا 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 اخويا، والله ما تخاف والو اصاحبي، انت راك ماشي راجل. صاحبي واسع. الرجولة فيها يا صاحبي، ولاد فاس كنعرفوهم راه كيخافوش. اخويا، اش من رجوله ولا ماشي رجوله؟ الله يهديك، هادشي فيه رجوله، صدق حاشنا شي حاجة بلاصتنا، الله يهديك اخويا. عندو ما يحشي لك اخي ديالي. تخاف ما والو اخويا، هادشي راه طبيعي هادشي، او ما عمرك شي واحد مسكين. ما تقيسوش، ما تقيسوش. ما كيتعصب. تقيسوش، راه كيتعصب. الا قصتي كيتعصب، دابا انت قصتي على داك الشيء هو دابا هكا. اخويا. مشكلة دابا، خصو يفيق اصاحبي. نقولوا شي يا قران ولا شي حاجه. ها هو غيبدا يتكلم، ها هو. لا لا، يقدر يقتلك. اه، ها هو غيبدا يتكلم. اخويا الزين، اش يقتلك ولا ما يقتلكش؟ وقف اخويا، الله يرحم الوالدين. لا ما تعاديش، ما تخيصوش. كيأذيك. كيقتلك وما يا خويا، الله يرحم لك الوالدين. ها هو ما كيأذيش. ولا مش طراد. الشي راه غيبدا يتكالما دابا، راه هو بحال راه من قبيلة بحال هكا، هو بدا الله يسهل يتكالما. عليك. ها هو بدا يتكالما اصاحبي، تخاف ما أخويا، والو. عيطوا له. راه من قبيلة هو كيدير لنا بحال هكا ما اذاناش اصاحبي، حنا راه ساعتين وحنا معاه، تا قسمين تخلعتي، راه ساعتين وحنا معاه اصاحبي، ما تخاف ما والو، والله ما أخويا، راه كان ناعس والله عاد اخويا فاق، الله يرحم والله الوالدين. اخويا ما تخاف بالله، والله العظيم انا شوف مأمنك اصاحبي، حنا تخاف ما والو. هادو ولا مش طراد. احنا دابا ان شاء الله. رجوع لله، رجوع لله. هادو ولا مش طراد. صافي، هو تكالما، مالك اصاحبي؟ هو ينعس دابا. هو غينعس عاوتاني، ما تخاف. فاق ناس. فاق هو. وقفتوني اخويا، الله يرحم الوالدين، اش كتسالوني؟ الله يسهل عليكم، وقفوني اخويا هنايا، الله يرحم. انت باقي حي مولاي هادشي انت. ما اخويا، شد الطاكسي، شد الطياره. انت جاي من بلاد، الله يسهل. جاي من بلاد بعيدة وخفتي. واخويا، الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم الوالدين اخويا. صافي، هو تكالما. اش داري هاد المشاكل؟ هو فاق، هو فاق. شكون انت؟ هادو بلا مش طراد. جاوبوا جاوبوا جاوبوا. شكون نتوما؟ وانت شكون؟ جاوبوا، ما تخافش. جاوبوا اصاحبي، ما غيجاوبك. شكون انت؟ ما تبينش اخي. اخويا. وانت شكون انت؟ هادو بلا مش طراجم اخويا الزوين. وانت شكون انت؟ تجاوبوا اصاحبي. ما تبينش اخي. اخويا، انا فاسد. ما تبانش خايف. ولا بالك حدايا؟ ولا شكون انا اخويا؟ راه ولا بالك حدايا؟ وراه راكب معاهم 300 دايرين المولاي رشيد، الله يسهل وانت عليك. علاش بالك حدايا؟ اخويا، وافق اشريف، قلت لك يعني. جاوبوا اصاحبي. ما تخافش منه، ما تبينش يخاف. جاوبوا، غيضربك، راه غيضربك. غيضربك، ما تبينش يخاف. الله يسهل عليك، الله انت يرحمك. شكون انت؟ اخويا، الله يرحمك الوالد، اعوذ بالله مش طراد اخويا. انت اخويا. شكون انت؟ اخويا، فتح هاد، اعوذ بالله مش طراد. راه صافي يا صاحبي، ما تخافش، خرج فيه عينك. اخويا، راه غادي شاد الطاكسي. شكون انت؟ الله يسهل عليك. شكون انت؟ اعوذ بالله مش طراد. شكون انت؟ اخويا، قلت لك ما كيعادي حتى واحد اشريف. واش شكون اخويا، جلسي حدا، الله يرحم الوالدين. والله ما تخاف، والله ما عادي. واش جلس حدا؟ جاوبوا كل. جاوبوا، غيقتلك، غتخوت الوالدين. وانا فاسي فاسي، ماشي ودنا. ولاش بالك حدايا؟ واخويا، هما طلعوني لهنا. علاش بالك حدايا؟ قال لي ادوك المولاي رشيد. اه. وقال لي ادوك المولاي رشيد. كيفاش مولاي رشيد؟ واخويا، راه غادي عند واحد السيد لتما. خدمتي، الله يرحمك الوالد. وانا علاش بالك حدايا؟ واخويا، راه هما طلعوني، الله يسهل عليك، قال لك انت شوية لاباس. غتهود. دابا نفتح. راه اخويا افتح لي الباب نهود. راه افتح لي اخويا الباب نهود. راه بغيت كيفاش هو نشوفك. شوية لاباس؟ بغيت نشوفك. اخويا راه هود. حتى هو مزيان. مزيان. انت ماشي مع الصداع تشوفو كيفاش. ناكلك. اخويا الله يرحمك الوالد يسهل عليك. ما تخافش، قول تخافش جاوب. الشريف. جاوب، قول لي انا غادي اللي قال نقول. لك اللي قال شوف، لك. شوف. خافني الله يسهل عليك. راه هو. الوالدين انا هو انا اخي. راه هود معاه. انا هو. بغيت نشوفك. وقول لهم يوقفوا نهود اخويا. وهود. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهود. الرحمن الرحيم. اخويا عطيوه شي دواء ولا عطيوه شي وتهود. دواء ولا شي زمر ولا شي حاجة الله يحفظكم. وهود. اخويا وقف الله يسهل عليك. وتهود. واشرف واللي سايق واشرف واخويا وقف ولا نعوجوا ذاك الفوره الله يرحم ما الوالدين. تخافش ما تخافش، جاوب جاوب. قول لي انا غنهود دابا، قول لي انا غنهود دابا، قول لي انا غنهود. الشيطان الرجيم. يلا هود. خويا انا قدام. يلا هود. بوسو بوسو. هاي فيروز. بوس لي راسو. بوس لي راسو، بوس لي راسو. بوس لي راسو. بوس لي. يلا هود. تكالما، بوس لي راسك. حك لي حك لي حك لي باش ينعس. حك لي حك لي حك لي باش تكالما. ينعس. بيتبول ونحك لي. اش غدير؟ كيضحكوا معاك داير لك prank. صاحبي صاحبي ما تخاف ما والو، راه دايرين لك prank اصاحبي. اخويا شنو prank ولا يا خويا؟ ما تخافش بلاتي. يا خويا الله يرحمك الوالدين اخويا الله يسهل. ما تخافش ما تخافش. شو صاحبي عرفتوني والله تعيب عليكم. شو والله ما تخاف والله، راه شو كنضحكوا عليكم معاك أصاحبي، شنو كنضحكوا ال prank معاك أصاحبي، كنضحكوا الله يسهل معاك. تبغى نعرفوا كاملين اخويا، يسهل عليك اخويا. تبغى نعرفوا كاملين. شو كيعرق الخوت، شو كيعرق. اعوذ بالله من الشيطان. وري. اخويا شنو هو دابا انتم هادشي كيضحككم اخاي الله يسهل عليك. والله ما يرحم تخاف. الوالدين اخاي. هذا راني بالكازاوي معروف. انت اخويا ما تخافش ورخيمني اخاي. والله ما تخاف. واش نقى ليا راه وكتقول كاميرا هاي قدامك. اخويا اش من كاميرا الله يسهل ها عليك. هو ميكرو والله ما تخاف. اش من كاميرا ولا زعتر الله يرحم الوالدين. والله ما تخاف، ها هو كيهضر معاك، ها هو والله يرحم لك الميمه، والله ما تخاف. شو أخويا، والله ما شو تخاف، والله ما تخاف. شو ما عليكم اصاحبي باش كتسالوني هادشي؟ صعب اسد والله ما تخاف. واه خير اطلق. والله ما تخاف ريح صاحبي، طلق منه طلق منه، خلينا نهضروا مع الدري صاحبي. صلى على النبي. اللهم صل على والله ما كاينه شي حاجة، والله ما كاينه شي حاجة، وراه راني بان. ناقص اخويا. والله الا كنضحك والله تغديك. الله يرحم الوالدين صافي. خلنا عليك بالله ما صافي الله يرحم الوالدين. خلينا ننزل ننزل. ساعة ولا ساعة. صافي. هاجي تتسمع بني بالكازاوي. كنسمع بها اخي. تتسمع بها راه. كنسمع. انا ما كذبتش عليك. ما عمري شفتك اخي، ما عمري شفتك. كتقول لي كتسمع بك؟ لا عمري شفتي. شوف شوف. اخويا غتقولوا اللي كان هذا، غتقولوا اللي كان. اخويا نزل الله يحفظك. والله ما تخاف. واخويا والله اخويا لا بنادم هذا وليمة صاحبي، احنا كنضحكوا كنضحكوا. شوف شوف الخوت كيف ما شفتوا، ها هو دابا راه ارتاح وبينا لي حنا راه خوتك وخويا. كي جا كانت ال prank؟ عاد بالله. كي جا كانت ال prank؟ اخويا شنو نقول لك، سخفتوني. رجع لك حياة اخرى. اللهم لك الحمد. ياك؟ ما نعاودش نركب مع شي واحد، والله ما نعاود نركب مع شي واحد. اللهم لك الحمد من جات prank. فيديو نلعب او اشتركوا مع اي واحد. الصراحة انا نقولها لكم، وصلوا فين بغاو وحنا راكم عارفيننا في الفيديوهات. وصلنيش حطني الله. حتى لا والله تنوصلوك، والله ما كاينش، والله ما كاينش شي حاجة. حنا راه مشهورين مع حتى من فاس ما عرفتيناش. حنا نقول لك واحد القضية خويا، ها يوريك la page ولا هذا راه ياسين صاوب، انا كامل كوزان، هذا نيبال كازاوي. شوف نقول لك واحد كيف ياسين دابا بيني وبينك هادشي اللي كيطرا في الطوموبيلات وكيطروا هاد المشاكل، يعني راه اي حاجة يقدر يتعرض لا لها. شوف دابا ما كايناش ثقة شي، ما تركبش مع اي واحد. اخر مرة. فهمتيني اخي ديالي، ماشي فهمتيني؟ فيديوهات للعبره باش ملي طلعتي ملي طلعتي بنتك. دابا ساعتين د المكانة وانا كنتسنى الطاكسي، راه ما كنطلعش مع بنادم. اها. ما كنركبش مع لا بنادم. ملي ركبتي حدايا كي اخويا راه وجهك هادو لا شفت الراجل. اسمح لي الله دوز معنا في معنا في هاني اخي مرحبا. اش كتقول الناس ديال فاس؟ مرحبا. اش كتقول الناس؟ اخويا اش غنقول لك، الله يفاجئ عليهم ويسهل عليهم، وكنتمنى من عند الله الناس فاس ما يوليوش يطيحوا في هذا المقلب هذا. الحمد لله ما كاين حتى حاجة.